وفخري إيماني بكل شيء بتسويه. He was nothing but a city boy. City boy. So what? Na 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 na. حلوة. Oh my God. ظريفة صح؟ بدك تطلعي تشوفي؟ اطلعي شوفي. يا. فوتي. Oh my God. هذه truck مستحيل. شيرين الخاصة فيكي، مشان إن شاء الله بس تطلقي ال brand اللي هو بعد كم يوم فيكي تاخذي ال truck وتروحي عند أسوقها؟ العالم. خدي لفة شوفي التفاصيل. Wow، حبيت ال effort، البوالين، الالوان كلها، يعني شو سكن. شفتي؟ مستحيل، شو خطر لك؟ حلوة صح؟ مستحيل. إذا هيك reaction على هاي مستحيل. حيصير في على الأشياء الثانية. شوفي يا سلام. مستحيل، ما عم اصدق. ماسكه منتجي بايدي ونحن بشاحنه عباره كلياتها عن سكن. متذكرة بأول الفيديو قلت لك بدي وعد، بدي معلومة عن المنتج. اكثر شيء بحب اعمله لما احط ال eye patches انه قبل ما استخدمهم فيكم تحطوهم 5 دقائق او 10 دقائق بالبراد، هن بيجوا باردين لانه هن بخففوا الانتفاخ الصبح. لما تحطوهم 5 دقائق بالبراد ببردوا اكثر، فلما تحطوهم على عيونكم. حلوة الفكرة. اعطيني تقييمك كمان مرة لشاحنة سكن. شاحنة سكن لا تقيم. الله عليك. لا تقيم.